السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة شانل بلادي. اليوم غنحضروا الحامض مصير اللي كيبقى عندنا عام وعامين وكثر. هذا دابا عنده عامين وباقي مزيان مغمل ما حتى حاجه، كيبقى مزيان. كنستعملوه في جميع الوجبات اللي تنبغيو فيه الحامض مصير، كيكون عندنا واجد في الدار. وحنا اليوم غنستعملوا الحامض بلدي. هنا الحامض بلدي هذه هي الطريقه ديالو، اما الحامض الرومي عنده طريقه اخرى. هنا غنوريكم طريف منه. هذا اللي كان عندي داك العام، هذا دابا عنده عامين وباقي مزيان كيف ما كتشوفوا معايا، باقي زوين، ما غامل ما خاسر ما حتى حاجه. كنستعملوه في جميع الوجبات وما مالحش، ماشي بحال الحامض اللي كنشريو من الزنقه يجي على هذا الشكل. ندوزو المكونات. غنحتاجو هنا الحامض القدر اللي بغينا. هنايا من بعد ما غسلناه مزيان من التراب كنشدوه، كناخدو الملحه. هنايا الملحه العاديه. كناخدو هنايا الزيت المائده، كناخدو نص كاس ديال زيت المائده كنحطوه على جنب، وكنبداو نوجدوه في الحامض. كناخدو قريعه ديال الزاج. هنا من الضروري تكون قرعه ديال الزاج كتسد مزيان باش ما يخسرش لنا الحامض. هنايا غناخدو الحامض ديالنا، غادي نشدوه، غادي نحيدو ليه الزوائد اللي كيكونوا في الجناب، كنحيدوهم على هذا الشكل، كنحيدو من الفوق ثاني، وكنقطعوه على 4 بحال هكا، ولكن ما كنقطعوش بصفه نهائيه، يعني كنقطعوه تقريبا كنفوتو النص شويه وكنخليوه بحال هكا باش كيبقى الملح مجموعه فيه. كنشقوه بحال هكا وهو كنشقوه مزيان بحال هكايا، وكنبداو نعمروه بالملحه. هنا الملحه راه ما كيجيش مالح بصفه نهائيه، كيجي هو هذاك في الملحه، يعني ديك الملح كتخليه غير يبقى ما كيخسرش، وكتصبروا على طول العام كيبقى لينا الحامض مزيان ما تيخسر ما والو. هنا غنبداو نعمرو بحال هكايا بالملحه ونخشيو في القرعه ونضغطوا عليه شويه. من بعد نكملوا على هذا الشكل بحال هكايا تاني، كنحيدوا الزوائد وكنقطعوها على 4 بحال هكا. وهذا الحامض من الافضل نحطوه في شي بلاصه تكون مظلمه، يعني ما يمشي في بلاصه فيها الضوء، من الاحسن باش كيبقى كيصبر لينا وكيبقى مزيان. وحتى ما كيكونش فيه المواد الحافظه، يعني ماشي بحال الحامض ديال الزنقه فيه الصودا وفيه كيكونوا فيه المواد الحافظه اللي مضره للصحه. هذا كيبقى احسن ديال الدار ونقي، ماشي بحال الحامض اللي كيتباع في الزنقه. هنايا كنشدو كنحاولوا نضغطوا عليها مزيان، كنزيدو بحال ما نخليوش بيناتهم بزاف د ليسباس. صافي كنكملوا على هذا الشكل كيف ما شفتوا معايا. هنا من بعد ما كملنا الكميه اللي غادي دار لنا في القرعه كنضغطوا عليها مزيان، كيهبط بحال كيهبط داك الحامض شويه منه، وكنكبوا لك نص كاس ديال الزيت بحال هكايا وكنحاولوا نوزعوه. هنا الدور ديال الزيت انه كيحافظ على الحامض باش ما يخسرش، باش ما يديرش لنا الغمل وما يخسرش لينا. كنحاولوا نوزعوه وكنحركوه بحال هكايا باش يتوزع علينا على الحامض كامل كيف ما كتشوفوا. صافي هنايا ها هو دابا واجد عندنا. كنحطوه في بلاصه تكون مظلمه وما تنبقاوش نحلو عليه كل مره، غير هو كنبقاو مره اللي نحركوه. ومن بعد 3 شهور او 4 شهور كيكون واجد عندنا، نقدروا نستعملوه وقت ما بغينا. هنايا غادي نصوبوا زيتون مشرمل. هنا عندنا الزيتون اللي مرقد من قبل، الزيتون ديال الدار ماشي ديال الزنقه. نقدروا نستعملوا زيتون الزنقه، ولكن كنفضلوا زيتون الدار باش ما يكونش مالح بزاف، صحي اكثر.
هنا عندنا الربيع اللي مقطع، القزبر والمعدنوس مقطعين. عندنا الهريسه اللي بغينا 10 معلقه كبيره او لا معلقه صغيره. عندنا الثومه اللي محكوكه، 2 ثومات محكوكين. عندنا هنايا الحامض اللي مصير اللي قطعناه هكا على هذا الشكل او نقطعوه رق من هكايا. هنا المقدار ديال الهريسه كيبقى اختياري، وكنقدروا نستعملوا الحار اكثر على حسب اللي كيبغي، حيت كاين الهريسه اللي ما تكونش حاره. هنا كناخذوا شويه الملح. انا بالنسبه لي حند الزيتون ما مالحش، ما فيش الملحه. في الترقاد اللي عنده الزيتون مالح ما يديرش الملحه. انا والحامض عندي ما مالحش بزاف، والزيتون ما مالح، داكشي علاش درت الملحه. والهريسه راه شويه ما تتملحش بزاف. هنايا غناخذوا زيت الزيتون اللي هو المكون الاساسي، غادي نديرو بحال هكايا ونحركو مزيان. هاد الطريقه ديال الزيتون كتجي زوينه بزاف، كنقدروا نرافقوا مع الحوت مقلي، مع الطاجين، مع اي حاجه اللي كتكون بحال هكا خفيفه كنحطوه كيجي زوين. مع الدجاج كيجي زوين بحال هكايا. كنشرملوه وكنديروه في الثلاجه راه كيصبر ما تيخسرش دغيا، يعني كيبقى لينا حتى 15 يوم حتى 20 يوم ما تيخسرش دغيا. هو كنديروا المقدار اللي غادي ناكلوه بحال هكايا كنحطوه كيجي زوين بزاف. جربوه كيجي واعر احسن من ديال الزنقه اللي ما كنعرفوش اشنو فيه. دابا ندوزو للطريقه الثانيه اللي نقدروا هاد المكونات اللي غنديروهم مع الزيتون كحل نقدروا نديروهم حتى مع الزيتون الخضر، اللي هي كتحتوي على هنا عندنا الزعتره وعندنا الازير اللي هكايا، وعندنا الحامض مصير مقطع صغير، عندنا الهريسه، وعندنا الثومه محكوكه او مقطعه رقيقه، وزيت الزيتون. هنايا كناخذوا المقدار اللي بغينا ديال الزيتون كحل بحال هكا، وكناخذوا الزعتره والازير كنقدروا هنا نعوضوهم بالزعتر اللي كيبقى نسمو باللي بغينا واللي عندنا في الدار. كنحكوهم على هذا الشكل. هاد الطريقه حتى هي كتجي زوينه بزاف. كنبدلو على المعتاد، كنحكوه بحال هكايا. هنايا كنزيدو الحامض مصير وكنزيدو الهريسه والزيتون. هنا ما غنزيدش الملحه حيت الزيتون كحل عندي ديال الزنقه اللي مالح، وكان عندي الزيتون ديال الدار اللي ما مالحش ما غنزيد الملح، ولكن حيت هذا كيكون مالح ما غنزيدش الملحه وغنزيد زيت الزيتون. هاد الزيتون هكا اللي مشرمل هذا ولا الزيتون كحل كيجي حتى في العيد الاضحى كنحطوه بحال هكا مع القضبان مع اي حاجه تيجي زوين احسن من نشريوه ديال الزنقه. كيجي على هذا الشكل. كنخلطوه مزيان حتى المكونات كيدخلوا في الزيتون وكيتشرمل، وكنقدموه بحال هكايا صافي. كنحتفظوا به في شي علبه محكمه الغلق، ومن الاحسن تكون علبه زجاجيه، وكنحطوه في الثلاجه وكيبقى كيصبر لينا حتى هو حتى 20 يوم كيصبر وكيبقى مزيان. هنايا هو الزيتون كحل ديالنا والزيتون الخضر اللي وجدنا كيجيو على هذا الشكل، كيجيو زوينين بزاف. وما تنساوش الاشتراك وتفعيل الجرس واللايك باش تشجعوني اكثر، وشكرا.